فران الصيد. السلام عليكم، انا عبد الداوي رئيس جمعية امنين للسياحة والبيئة والكيمياء. حنا كجمعية كنحاولوا نشهروا في هذه الايام ديال العطل و les week-ends هنايا في الاماكن السياحية الجبلية باش تامر الامور ديال السياح على ما يرام، باش الامور تكون مزيانه. كنحاولوا نرشدوهم، كنحاولوا نوريهم البلايص المزيانه والبلايص الخايبة وباش السياح ديالنا اللي كيجيو للمنطقة الجبلية ديالنا باش يرجعوا بخير وعلى خير وما تبقاش حاجة خايبة.